هنا في السفارة المصرية في الكويت، وبنقول للسيسي ربنا معاك واحنا معاك، وهننتخبك 100 سنة وكل سنة وأي سنة عشان احنا بنحبك، عشان انت حميت الأرض وحميت العرض. وتحيا جمهورية مصر العربية. تحيا جمهورية مصر العربية. تحيا جمهورية مصر العربية بالسيسي حبيبي وحبيب قلبي وروحي في ايديك. ربنا يخليك ويقويك وينصرك عليهم كلهم، والإخوان دول جزم ولا لهم أي لازمة ولا لهم أي عازة، وطول ما الجيش المصري حر وطول ما هم أقوياء ربنا معاهم، وإحنا بنقول لك يا ريس معاك على طول، ولا إحنا خايفين من أي حد. وحريم قبل رجالة، عندنا استعداد نتطوع في الجيش المصري ومش خايفين من أي حد، لأن إحنا شعب ما بنخافش، إحنا شعب ما بنخافش إلا ربنا. هنخاف ازاي واحنا معانا خير اجناد الارض؟ ما ينفعش نخاف. نقول الله يحرسك يا ريس، نقول الله يحرسك يا ريس، وكتر الله من امثالك والله يحرسك، وان شاء الله محروسه مصر، محروسه لان تقوم للساعه.